هيجي اعمل نقشه للعريف حرقوس. ايش شفت عجبكش حاجة؟ هيجي اعمل نقشه بنات عريف حرقوس. امو بلا جيب اعمل تعمل طريف حرقوس، عندي حرقوس عربي سنة. ايجي لالا عندي حرقوس، هيجي اعمل نقشه. هيجي اعمل نقشه مدام، تاتو مدام، tatouage. هذا تونسي ولا كرونكاتي ولا؟ ايجي اعمل نقشه مدام. لا لا traditionnel تونيزي تونيزي. عايشك يحييك، هاو ظهرتي عايشك. كلفها بالسوري باش تجاوبني وهي ما تفهمش حاجة. عايشك عايشك، احنا ندفكم. هاي على نقشه بنات عريف حرقوس. بلاصة سياحية ويحبوها جونا من كافة الجمهورية بخلاف اللي يجوا من الخارج. وهذه احنا متواجدين تويك على الكورنيش بتاع الحمامات، وسط الحمامات. حمامات فيلي احنا. حمامات فيلي مقابلين البرج، المدينة العتيقة. شحوالة حمامات تو. والله تضرينا من كورونا برشا وتعبنا والحمد لله، ان شاء الله الجاي خير. متفائلة. ان شاء الله، ان شاء الله متفائلين باذن الله، متفائلين. ان شاء الله بدل علينا الايام ان شاء الله. جائحة كورونا ضرت برشا قطاعات بما فيهم قطاع السياحة. هو السياحة مربوط في كل شيء، راه فيه الحرقوس ولا الناس اللي المسترزقه على وجه الله، كل حد الحرقوس، البياعين، المدينة اللي بيعوا ال article ال artisanat، كل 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 ضرينا ما جونا كان البولون والروس والتشيك الناس اللي ما يخرجوش من الاوتيل. لو كان جاوا يخرجوا من الاوتيل والله صحة، ما يخرجوا الاغلبية، ما يخرجوش من الاوتيل. نحكوا في بعضنا التوانسة في بعضنا 3000 5000 4000 10000. اللورو ما فماش. لا يستحيل، اقسم لك بالله اللي عندي عامله اكثر من عام ناول، والله اكثر من عام اللورو ما جاش. والله لا جا في ايدي طريف دولارات من عندك الروس كهو. اما قبل كنت نعمل لهم وحده شقاقه وحدهم اللورو. كنت عكعك قبل المال. الحمد لله الحمد لله. اما عشنا من بعضنا يعني، الحق الواحد صحيح ما عقل يجونا من تونس العاصمة، ضرينا كيف تسكرت الدنيا وما عادش يجونا من الولايات وتعلموا تجينا الرحلات. يا ربي لك الحمد، الحمد لله، ان شاء الله الجاي خير. والحمامات مزيانه برشا راهي تفرهد، سواء للمشي يشري، سواء المشي يتفرهد، سواء المشي ما يشريش، سواء تفرهد. انت محلاك تبارك الله عليك، وقاعدة معاك محلاها والضحكه ما تنحاتش من وجهك، بالرغم نغزر لك توا ليا اكثر من نص ساعة ما جاكش واحد. الحمد لله والله الحمد لله، ديما الفرحة موجودة والله الحمد لله، ديما فيها الكل دنيا ربي قاعدة لربي. كي نبدو مستورين بركة ونبدو نشوف اللي هو باش عمل فينا، كيف الواحد صحته لاباس، وشو نعمه من عند الله، نعمه من عند الله الحمد لله. نهير شوي ونهير برشا ونهير، استانست عادي. انا عندي اكثر من 21 سنة في الحرقوس. في الحرقوس 21 سنة. 21 سنة. 21 سنة. عمر بنادم. هيجي عمل نقشه للعريف حرقوس، ايش شفت عجبكش حاجة؟ بنات ماشيين جايين ما يحبوا كان الماكل. هيجي عملوا نقشه بنات عريف حرقوس. يحبوا الماكلة كليونات. الدمق توانسة. بس كان بدلت عملت مروب خير. كنت بدلتها مروب. لا مروب انا ما يستعرفوش بيه، حبوا المقلوب يا اخويا. الرقي والرقي. امو بلا جيب عملت تعمل طريف حرقوس، عندي حرقوس عربي سمح. ايجي لالا عندي حرقوس. الاغلبية الزوار بتاعك كيفاه؟ فقري يذبح. فقري هذاك. فقري يذبح محسوب، انا مش فقري. هكا يفيس قدامه هو ودير صدره. شكون الفئة اللي تجيك؟ تجيك بنات ولا اولاد ولا يجوك الزوز؟ حتى الشياب. الشياب. الفئة الاعمار الكل. ساعة على ساعة تلقى راجل كبير تقول بالخص في ال touristes. ما تحكيش في ال touristes. ساعة ساعة هما يقدسوا الخدمة راهم، خاصة الأجانب. يعتبروها عملك plaisir، عاونك. صورت له dragon باش يتنحى مثلا، يسمع عاونك، عمل معاك المليح. اسمع ما نتفرج وكان كي جينا سواح. الله الله الله. ان شاء الله يا رب. انت شيخه هوني قاعدة بنسمه بحر وشيخه بحر بجنبك هكايا. شيخه والله الحمد لله. والله الحمد لله. باللورو مش باللوروات شيخي. الحمد لله والله نتعشى ولاباس. اما كان هكا الحكومة نتاعنا تطلع حكومة باهيه ويركزونا على السياح، يركزونا على السياح، هذوك اللي نعطوهم العز. متفائلة بقرار قيس سعيد ولا؟ بصلي عني به الحمد لله. ديما نكتب في الكومنتارات. والله يا ربي ولك الحمد والله. كومنتارات. في كومنتارات في الفيسبوك هاردي مش. هاني كي نلقى حاجة نجاوب عليها من اللوطه، نحط له يا ودي شبيك عملت هكاك واش بك. سي قيس سعيد عمل معنا حاجة باهيه، حاجة خارقة للعادة، البدلهم اي وبعدها عطاهم قص يتكلموا ويمدوا في وجوههم للرئيس ويا مدراك. بصراحة جاكسي واحد قال لك حرقصتي قيس سعيد هوني كي. لا حاليا لا، ما نكذبش، لا ما نكذبش حاليا لا. دقوا شقتي مازلنا توانسة ما جتناش تونس العاصمة. جماعة تونس العاصمة هذوك من اللي تفزعقوا يحبوا الفازات ويحبوا والله. اما ما جماعة الحمامات مش مركزين. اما كان يركزنا سي قيس سعيد، يركزنا على السياحة ويعمل لنا وزير خارجية قوي ولا وزير سياحة قوي و business. كيفاه business؟ business يبزنس لنا السياح ويعملونا برشا فراع غادي. هما بيدهم يلوجوا جو، راهو كان تاكل الانجليز بالحق خير، وكان الالمان، راني نتكلم الانجليزية الالمانية الطليانيه يا سمعني. Was willst du was gesagt? Ich bin Sprachen Deutsch, kein Problem auf Englisch, Italiano, Spaniol، إلا الروس شوي في حدود خدمتي. بارك الله. الدنيا علمتك. الدنيا علمتني في السياحة presque 40 سنة، من اللي عمري 10 سنين 9 سنين. وبعد عن جد مال. لا والله جيت من قروان، أنا جيت أنا صغيرة شديت السياحة، ديما نحلم من اللي أنا صغيرة. قريت 3 سنين في الثانوي، بعدها في ساعة جيت لحمات حدا أختي لهنا وتعلمت. ديما قبل ظل نخزر ونقول ما صعب نتعلم لغتهم، بشوي بشوي وتعلمت. ودوك قداش عندي المان اصحابي وقداش عندي اصحابي انجليز. اسمع، اعز عباد هما دافين عندك البلجيك والالمان، البلج والالمان اعز ناس دافين واعز ناس فيهم الخدمة. اسمع، تخدمش زوز من الناس في النهار تروح بعشاك، يا رب يقدروك يعطوك قيمة لخدمتك. يقول لك جيتي تخدمي في بلادنا تشوفي الخدمة كيفاش راك تشبعي في اقل بلاصة في l'Europe. اللي يعمل حرقوس الكل راهو فنان. ثم برشا نساء كاك شلط ونكت وحاجات عادية. اي تاكي في المنافسين هون. لا والله لا، مش الكلها مش الكلها تلقاها مثلا تعطيك dragon مزيان ولا حاجة، كل حد على قد. اما انا بالخبرة راني انت pro عليهم. هات نعمل لك حويجه. انت تركح فيا ساعة كاملة تحب تعمل لي. نحن في سبنا رجال ما تحرقسش. كهو هنشوفها البنات هذوك، هاي جعلوا نقشه بنات تعريف حرقوس. عايشك. قالوا لك ليه هرب؟ تعدوا في التلفزة تاخذوا رجال. هربوا ما حبوش. محلاها. اي ريت بيض مازالوا معاه، مازالوا معاموش. هيجوا ارجعوا. ارجع من الحرقوس. شنو تعمل خدمة هوني وضربه بحر طول؟ على الصباح تلقيني انا كل ماشية جاية على البحر. تخت السور؟ لا نخدم. ما تعومش؟ نعوم كي نجي مروحة نعوم. وقتاش عمت؟ عمت عندي تو مرتي. والله معناتها منك البحر وتعوم كل مرتين. تو بالله باش نتلها نعوم ولا تلها نخدم؟ راه قول لي. هي ماني 11:30 هكاك ندخل نعوم، هالنهارين مخلوط. هاي جعلوا نقشه بنات تعريف حرقوس، هالنهارين مخلوط البحر ما عمتش الحق. انت توا قاعدة هوني تعمل في الحرقوس وربي يجيبك القسم يا ربي من قلبي بالحق، اما عندك برشا منافسين بجنبك. ايش عملنا فيهم؟ تو تحب انت تعرف هكا، تعرف كل شيء. الله الله الله. ولا تقولش هذوك الكل تابعينك انت. لا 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 والله، لا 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 والله كل حد وقسمه. عندنا رزق عند ربي، ريت تخليهم ساعات الكل وتجيني تمشي تحبس لي، قداش يا مدام الحرقوس؟ اللي يحبس عندي هوب. كيما تقولوا قداش تبدا تحرقص وبعدها نتفاهموا في السوق. لا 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 ما نغش حد. شمي الحرقوس حاجة باهيه نعمل لك تقتنعي بها باذن الله. ب 5000 10000 7000 3000 هذيك اللي فما نتاع 100000 ولا ايه؟ مع القرة. الله الله. اما مع العرب والله العظيم لا يعطيك 100000 كي تحني لها من ساسها الراس. مسكين تطلع للسماء. والله مستحيل، هاني يعطيك 30 40. 30 40 باهي. باهي الحمد لله. علاش قلت لك باهي راه؟ والقاوري. قاوري بالاخص كيف بدا انجليزي وما على بالوش. علاش ما خبكش الانجليز؟ شنو قصتك مع الانجليز انت؟ فلوسهم. فلوسهم تحبهم هم؟ نحب فلوسهم. يعجبك الزاد. مش نحبهم، مش نعمل بيه. برك تقول لي محليهم، علاش قلت؟ اقسم بالله العظيم لا تلقيها هاك الباونت يذبح العصفور اصلا. هاك الباونت اخويا عندي برشا ما ريتوش. اخر مرة دخلك فيها الباوند وقتها؟ اخر مرة اقسم لك بالله يجي عامين تو. من اللي بديتك ضربت سوسة وبعدش هاي ضربت مدري شنو هو. دخلك شيء من وقت. من وقتها طريف اورواتك هاو صرفتهم في الشتاء.